ومحمد الروج راهو قدوة لنا نحن الوليدات الصغار. محمد الروج راهو يحب اصحابه بالحق، معناه يشجع اصحابه ويحبهم برشا ويحبهم ديما معناها متألقين وناجحين، وان شاء الله ربي يوفق الجميع ان شاء الله. فما ديو، فما عمل مع بعضكم؟ اي، سجلناه ديو جديد. حاضر؟ اي حاضر. شنو اسمها الاغنية وليد؟ كان يوم بيوم. يوم بيوم. به، كان حال الدنيا يوم بيوم هكا، حال الدنيا يوم بيوم. نسمعوا منها شوي ومن بعد نرجعوا نحكيو. سي محمد، كيفاش جاي مع وليد الفكره؟ وليد ظاهر من génération اخرى، جيل اخر، تنتعرفوا عليه من بعد شوي. هات نسمعوا شوية من حال الدنيا يوم بيوم. علاش الدنيا مش مفهومة، علاش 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 الدنيا مش مفهومة، جميع الناس لاقية ومهمومة، تسأل شكون الظالم في الدنيا غادي، الناس الكل والله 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 مظلومة. يومي بيوم حال الدنيا، يومي بيوم حال الدنيا، يومي بيوم ترجع الظالم مظلوم. يا دنيا يا دنيا، يوم تزهينا يوم تزيد الظلم علينا، علاش تخلينا.